مع ضرقاسي. اسمحي لي اختي، والله ما شفت دخلتي. العسلامة، لاباس؟ او دارك او راجلك او ولاد خالتك et la tension. ايه هاو تما راكي تشوفي، هكذا برك هكذا برك. إيه كان خرج تشوفني، كان دخل تشوفني، درت لي الكاميرات في الدار. ايه هاو تما واش نقول لك، المرة اللي فاتت دخلت للدار وفقت وموس صبت وموسى الحجاب، ماشي الحجاب، الحجاب. فتحته لقيت داخل الكبده نتاع البقاء، الحواجب نتاع الناموس والشعر نتاع مبارك اوباما. يديروا سحور واعرين. سيت نحي سحور، دورت شوية نتاع الملاح، دورت كري الزير الثاني، bon ما تنحاوش اختي. واش ايه والله تضعفض والهرشيه انت. ايه هاو تما راجلك مازال يضرب فيك؟ إيه سمعتك la dernière fois. إيه حتى انا ضربني، نقول لك صح قاربو غالي وثي صبني مع هذا، قلت صبني مع هذا اضربني، ادخل عبد النور ضربني، هذاك اللي عنده الكتاف المورو ضربني، البشير ضربني، وليد خالتي ضربني، ومن بعد جاز الشيخ نتاع الدشره الامام صابهم يضربوني، حتى هو ضربني. الله يبارك. ومن بعد ادخل واحد الراجل ماشي تاع الدشره تاعنا، حتى هو ضربني. الله يبارك. ايه هاو تما هذه هي الدنيا، واش ديري؟ ايه ما تخافيش ما تخافيش، اشوف ما تخافيش، الميبرور برك الميبرور. هيا بابا قلت له لوليدي ما ديرليش الميبرور، كل فاصر الموروث نارين الموروث. هيا ذاتي وين ندير هاتي؟ ارواح ارواح كل فغاك ربي ارواح ارواح انا بير. اشو وين تكي عسى تكي غير واقين هنا ولا روح تكي هنا. الله يبارك وليد ربيحة يشبه ليما. الله يبارك. هانو هانو قلت لك هانو غنيد هانو كل فاك ربي. هي يهضر لي فرونسي، حسب لي نهضر فرونسي. ايه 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 bonjour bonjour ايه bonjour ايه. العب في النور انا سليم يكني والله ما قلقك وليدي تاع فرنسا يا بابا لا غادي شنو. ايه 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 هذا اللي داتو رومية كل فغاس ربي. ايه راني مليح وليدي راني مليح. ايه ايه بعث لي الكتان هذاك نتاع شلا ولا لا وصلني، الصربيطه هذيك نتاع الظهر وصلتني، الصابونه نتاع اللوكس وصلتني. ايه قلت لك بعث ال mandat ما بعثش ال mandat، نديرو الصور يهرب الحمار يا كنا قاعدين. ايه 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 في الدشره ما صرا والو. ايه ماتت وردية حموشه مسكينه، ماتت مسكينه والله غلطني غلط. هذاك النهار درت la purée رحت ناكل عندها ما كليت، من هذاك النهار نشوفها نبكي يا معاها. ايه مات دابو سعد في الحمار بوغ. ايه دابو سعد اللي عطاك 100 درو نهار جبت sixième. الله يا ايه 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 على خير. ايه ايه زعما يهضر معايا واش ما يتفكرني حتى فينا يا زعما يتفكرني كل فخسر فينا ولا بدو تعذر وتتكلي خاطر. سروال إلفيس بريسلي. يا بابا واش ديري غاوت ما انتيا ما سمعتيش عدا بزاف تالا جوج قدام تالا شت فروج. من غير نهضر غا في الغاشي ما نهضرش على الغاشي. ايه شكون هذيك؟ ايه رجلين تاع المعزازة الليبة. هي بس خرج شعرها هكذا. هيا باب ايه قشرت كاع في فرنسا. قالوا لك في فرنسا تروحي بني في هكذا يقطعوه لك. الله يبارك، même الشحم ينحوا في فرنسا. وردية نحاو لها الشحم، عطاو لها داتو للدار، دارت شربه. ايه هذاك راجلها الله يبارك ذا بالله، ايه يخدم الصحراء 17 مليون في الشهر، ماشي كيما وليدك غير دخل l'ANEM دخلاتو l'ANEM. ايه الله يبارك. وهذا شكو إيه الشيخ هذا إيه ربح درياسه مسكين قصار، الله يبارك الله يبارك. اي نبيل إيه وتما c'est bon. إيه ما سمعتيش كاين العرس في دار فروجه، ما عرضتنيش بصح نروح. ايا ونروحوا للعرس. كلشي مبروك ان شاء الله، الاول ولد الثاني ديناصور ان شاء الله، والولي راهم يماركي. ايه جالس جدي الله يرحمه ما جاتش 10 دقائق راحت للدار. ايه شفتي العريس يا بابا لابس ال costume راسو خرج هكذا تقول سردين، والعريسه راحت كاع في النيف ومعمر بالحبوم والو كان طارت كاتو قبل العرس. كليتي اللحم، انا فرحت finalement ماشي اللحم، دخلتو في ميكاركيسا كاع جبت طرحت l'appareil. ها وتما هيا ونغنيو شوية. يا باسان بوامان يا تورانتي من لالين، يا تورانتي من لالين، اركازا قربات بروغ مي في هضري في لاوين. هلا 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 لا هلا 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 لا هلا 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 لا كازو البرا فوق كونتوار انسوان سكاران سكارا باكار سيغ ولولو ولولو. برافو. ما سمعك حرصة بويا. صحيت نحجي لها. صحيت نحجي فور بويا. Les remarques. اي اي c'était marrant. الدازياني. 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 Bel exercice، très bon exercice. انا normalement هذا دواء نعرضوا كامل العجايز الوقامات هادو يجوا يشوفوهم، بالك تداويهم. يشوفوا في l'émission، يجوا في l'émission. العجايز هادو كامل الوقامات هادوك اللي كاينين في الجزائر normalement يشوفوك انت هكذا باش يشوفوا رواحهم في يا ça y est خلاص كملت درك. Beau gosse quand même، beau gosse. اسمحي وزمير غير عقليش قندورف. راك oui oui تقعد في ال personnage هذا. اي oui عندك الحق، راك في la composition تاع ال personnage. Donc très bon exercice، vraiment très bon exercice. En plus même ورا الضحك كاينين حكايات، y a du sens. العجوزة المراة هذيك اللي مسكين يضربوها حتى اللي جاي من خارج ال village يضربها، النيف ولا les pollutions هذيك تاع الشعم et cetera. Donc non seulement du rire, une bonne performance de comédien et avec du sens. Que demande le peuple, hein? Que demande le peuple? À rire comme ça. Demande la note. 9 sur 10. يعطيك الصحة. سنين ومتسعة في الأول. Merci beaucoup Kamel. Franchement, on a passé un bon moment, on a bien rigolé. On a bien rigolé. Et c'est vraiment la femme kabyle typique, hein. C'est-à-dire le gestuel, les chaussettes, surtout les chaussettes, tu as fait fort. Voilà, tu as vraiment, même en rentrant à deux dos, اللي ما يعرفكش في ال visage يقول هذه مرة c'est vraiment madame Serfati à l'algérienne, franchement. Et Puisque tout va bien, la note, voilà. Alors je te donne un 9,5. Merci. شوف 9,5 هكذا شوف بس علاش هكذا 9,5 علاش؟ تفضل شيخ ميسمور. انا نشكرك على حاجة، le sens du détail، le détail، le détail. Tu as détaillé ton jeu. العلاقة تاعك مع les objets اللي تخدم بهم ولا les personnages اللي معاك، à aucun moment ما décrochيت. تخيلناهم صح وشفناهم صح. L'énergie comme d'habitude. Et on croit ce que tu fais تاع الصح. C'est-à-dire toi aussi tu y crois. C'est sûr et certain. Bravo, évolution extraordinaire. Et je sais que راهي جايه ما خير. Les 2 autres semaines ان شاء الله راهي جايه ما خير. راك dans un chemin هايل يا خو، ماشي 9 et demi، هاي 9 9. صحيح. 9. صحيح، نحجلها نحجلها هذا هذا اللي بالقبايليه نحجلها. أش تبغي ذاك؟ هذا اللي في طدير. أدي في كاربوي تمني هذيك فلك ربي ثقة ذيك صاربوي فلك عين تونغ سيرين ومتاسي نبي. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. سلام، salut. Alors بعد ما فهمنا مليح الدعوه تاعها. قال لك النبي، قال لك تبرا بصح طول. هي قالت لي هكذا. ايه. من بعد نشوفوا كان مانيش تمرث خاطي يلها.